وراك يعني ما تفتح اللعبة من جوه يعني هتلاقي كلمة بيس 2020 موجودة يعني كده في الخلفية. صراحة يعني كان في ناس كتير طلبت مني ان انا احمل لهم لعبة بيس 2020. رحت بحثت ولقيت كذا نسخة، وصراحة يعني اخترت نسخة وسط، لان النسخة دي بتشتغل على كل الموبايلات. لو موبايلك ضعيف هتشتغل عليه، لو موبايلك قوي هتشتغل عليه. اخترت نسخة تشتغل على كل الموبايلات عشان كل الناس يعني تتراضى. على فكرة يعني الجرافيك بتاع اللعبة دي حلو جدا، جرافيك مش وحش. وفوق بقى يعني كل ده اللعبة بتنزل مهكرة، يعني اللعبة هيكون فيها فلوس كتير، من حيث انت بقى يعني ممكن تشتري لعيبة وحاجات من ازاي بقى انا ممكن تحمل اللعبة دي يعني على الموبايل بتاعك. انا هحط لك تحت يعني في الديسكريبشن او وصف الفيديو 4 روابط. الرابط الاول لتحميل لعبة بيس، لعبة يعني لوحدها كده مش حجمها كبير. الرابط بقى يعني التاني لتحميل تطبيق زارشيف، والتطبيق ده يعني لفك ضغط يعني شوية ملفات هنحتاجوه. يعني التطبيق ده لازم تحمل، يعني التطبيق ده يعني الرابط بتاعه هو التاني يعني هتلاقيه يعني في الوصف. الرابط بقى يعني التالت وهو رابط ملف الاو بي بي، والملف ده يعني هنحتاجوه عشان يشغلوا اللعبة. والرابط الرابع يعني رابط ملف الداتا، وهنحتاجه يعني الملف ده برضو يعني لتشغيل اللعبة. لازم يعني تحمل الاربع روابط، وبعد كده ترجع للفيديو ده وتتابع يعني الخطوات بتاعة الفيديو، واللعبة ان شاء الله هتشتغل معاك. انت دلوقتي يعني حملت الاربع روابط ونزل لك 3 ملفات وتطبيق. اللي عليك بقى تاني انك هتثبت التطبيق ده، واسم التطبيق ده يعني زارشيف. التطبيق يعني هتروح ضغط عليه وتثبت التطبيق ده. التطبيق ده يعني هو يعني اللي هيشغل اللعبة بشكل اصح. وبعد يعني التطبيق يعني ما يتثبت هتتك فتح التطبيق ده، وهيبين لك الملفات بتاعتك. انت بس هتعمل ايه؟ هتختار المكان اللي نزل فيه الملفات، او المكان يعني اللي انت حملت فيه الروابط. بعدين تاني ما تختار المكان ده هيظهر لك ال3 ملفات المضغوطين وتطبيق زارشيف. اللي عليك بقى يعني انت هتروح عامل ايه؟ هتروح ضاغط ضغطه صغيره، مش ضغطه مطوله، ضغطه صغيره على ملف FTSMOD بيس 2020. هتروح ضغط ضغطه صغيره على الملف ده، هيطلع لك قائمه من تحت. القائمه دي هتروح مختار منها استخراج هنا، وبعد يعني ما يتم عمليه الاستخراج هيطلع لك كده لعبه بيس 2020. اللعبه دي برضه كان هنركنوها لحد يعني ما نكمل. تاني حاجه بقى كده انت هتعملها انك هتروح ضغط على ملف الاو بي بي، ضغطه صغيره مش ضغطه مطوله. اسم الملف او بي بي، اول كده اسم الملف او بي بي عشان بس يعني ما حدش يتلخبط. هتروح ضغط عليه ضغطه صغيره مش ضغطه مطوله زي ما قلت لكم. هيبان لك يعني كده قائمه من تحت، هتختار من القائمه دي استخراج هنا. بعد يعني ما تتم عمليه الاستخراج هيطلع لك كده الملف ده هتروح ضغط عليه ضغطه مطوله، وبعد كده هيظهر لك قائمه من تحت يعني هتختار منها نسخ يا قص. انا يعني هختار قص، وبعد كده هنرجع لورا من الخانه دي، وبعد كده هنروح على ملف الاندرويد، وبعد كده هنروح على ملف الاو بي بي، وهنيجي يعني ضاغطين على الايقونه اللي فوق دي، وبكده يعني هيكون الملف ده اتنقل لملف الاو بي بي. بعد انت يعني ما رجعت يعني الملفات بتاعتنا، هتروح المره دي بقى تضغط على ملف الداتا، ضغطه صغيره مش ضغطه مطوله. هيظهر لك قائمه من تحت، القائمه دي هتختار منها استخراج هنا. وبعد يعني ما يتم عمليه الاستخراج هيظهر لك كده برضك يعني الملف ده هتروح ضغط عليه ضغطه مطوله، هيظهر لك يعني قائمه من تحت. القائمه دي هيكون موجود فيها يا نسخ يا قص. انا هختار قص، وبعد كده يعني هرجع لورا، وبعد كده هختار يعني الاندرويد. وبعد يعني ما اخش على ملف الاندرويد هختار يعني ملف الداتا، وبعد يعني ما اخش على ملف الداتا هتك يعني على الايقونه اللي موجوده فوق دي. هرجع بقى يعني تاني للملفات بتاعتنا واتك يعني تثبيت اللعبة. وبعدين اللعبه ما تثبت هتتك يعني فتح اللعبه. وراك يعني ما تفتح اللعبه من جوه يعني هتلاقي كلمه بيس 2020 موجوده يعني كده في الخلفيه. ودلوقتي انا هسيبكم مع جيم كده يعني انا لعبته صراحه، يعني بحب اللعبه دي جدا، وبقالي كده يومين يعني بجرب اللعبه دي. اللعبه دي جميله جدا جدا.
Legion. Rock Legion. Purchase your tracks today. Rock Legion. Purchase your tracks today. Rock Legion. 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 Rock Legion.
Purchase your tracks today. Rock Legion. Purchase your tracks today. Rock Legion.
وبس كده. يا ريت يعني يكون عجبكم الماتش اللي انا لسه لاعبه ده يعني، وبرده كان يا ريت يكون عجبكم الفيديو ده يعني، وما يكونش فيه اي اخطاء. ولو الطريقه يعني اشتغلت معاكم حط لايك للفيديو ده، وانزل يعني في الكومنتات تحت، عشان انت لما بتكتب كومنت لك اللعبه ما تشتغل معاك، في ناس تانية بتروح تقرا الكومنت. ولو انت يعني الطريقه يعني ما نجحتش معاك اول مره، بالرغم ان الطريقه سهله جدا، عيد يعني الفيديو من الاول تاني، ويعني هتنجح معاك المره التانية. وبس كده. لا يعجبك الفيديو يا ريت تحط لايك للفيديو ده، وتشترك في قناتنا، وتفعل يعني زر الجرس الموجود يعني في زر الاشتراك. وحسابي الانستجرام هحط لكم تحت في الديسكربشن، يا ريت تروح تعمل لي فولو على حسابي الانستجرام. وبس كده، مع السلامه.